سلام، واش راكم؟ j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي قناتي سوما كوك. ويلا بسم الله نروحوا اولى وصفات الشهر الفاضل اللي هو داخل علينا. ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة ولهنا، وان شاء الله ربي يلحقنا لرمضان ونكونوا من حيين. الوصفة تاع اليوم راح تكون un dessert راح كما راكم تشوفوا راح نديروه بالتشينه، و dessert économique كيما تحبوا نتوما، بلا البيض، بلا الماسكاربون، بلا la crème liquide، وحتى تاني بلا la chantilly، la poudre de chantilly. شوفوا هاد ال dessert راح يجي بزاف بزاف بنين، تبعوني. ويلا بسم الله نبداو في ال dessert ولا في التحلية تاعنا. هنايا عندي حبيبه تاع تشينا قطعتها دوائر كيما راكم تشوفوا، قطعتها des rondelles ونسيو قطعوها رقيقه. من بعد chaque rondelle قطعتها على اثنين، يعني كل دائرة ولا كل rondelle تاع التشينا قطعتها en deux. حاجة سهلة، قلت لكم هاد ال dessert يجي بزاف بزاف بنين و économique كيما تحبوا نتوما. toujours تطلبوني في وصفات اقتصادية ولا تحليات اقتصادية. هنا راني نوريكم les verrines اللي حنستعملهم. انا راح نستعمل هاد les verrines، هاد les verrines راهم متواجدين في السوق اشكال وانواع، و le prix تاعهم ولا السعر تاعهم راهو في متناول الجميع، يعني ما همش بزاف غاليين. واللي ما عندهاش هاد les verrines ماهيش متقيده تستعمل نفس les verrines اللي استعملتهم، يعني استعملوا les verrines اللي عندكم في المنزل، même تاع الزجاج هادوك يكونوا ملاح. تاني من الاحسن انكم تستعملوا les verrines يكونوا الحجم تاعهم صغير، surtout في التحليات، surtout تاني كي نكونوا في رمضان، باش التحليات هادو ما تتقهموش منهم. donc de préférence استعملوا les verrines يكونوا صغار. شوفوا خديت نص هذيك la rondelle تاع التشينا ودرتها في la verrine تاعي comme décor، شفتوني كيفاش درتها. من بعد خديت un biscuit، ال biscuit اللي تحبوه نتوما. انا كان عندي واللي متوفر عندي في المنزل، كانوا عندي des gaufrettes بال chocolat. كيما نعرفوا كامل انه الشوكولا توالم ولا تتماشى bien مع التشينا. درتها في le fond de verrine، ومن بعد رحت حضرت الكريمة اللي هي سهلة. واش عندي فيها؟ عندي زوج مغارف كبار تاع السكر مع زوج مغارف كبار تاع la maïzena، نص لتر تاع الحليب، ومغرفه صغيرة تاع la vanille. خلطت كلش بارد في بارد ودرتهم في كاسرونه وديتها على النار متوسطه، bien sûr مع مواصلة التحريك حتى تعقد la crème تاعي. كي تعقد ما تنحوها directement من النار، خلوها شوية تزيد باش هذيك la maïzena طيب parfaitement، en même temps ما تجيكمش هذوك le goût تاع la maïzena في الكريمة. donc هذه هي. من بعد كي نحيتها من النار خليتها دفات واحد 2 minutes à 3 minutes، زدت لها un pot de yaourt، تاني la même chose، le goût اللي تحبوه نتوما. خلطتها، ولا اللي ما عندهاش ياغورت ديال ال fromage régime، de préférence تزيدوا هذه الاضافة لانه هي اللي حتعطيكم الملمس الحريري la crème تاعكم. درتها في الفوق هذاك البسكوي في les verrines وخليتها تريح de côté حتى تبرد bien باش نحضروا الطبقة الثانية، واللي فيها تاني la crème هذه économique، فيها zeste حبات تاع تشينا، مغرفه تاع la maïzena ما تكونش معمره بزاف، يعني تكون ras، ودرت لها عصير تاع زوج حبيبات تاع تشينا، يعني كاس تاع عصير تاع تشينا تاع l'orange. هنا كيما شفتوني ما درتش السكر لانه التشينا تاعي كانت بزاف حلوة. bien sûr ندي الكاسرونه تاعي على نار متوسطه bien sûr، وتاني مع مواصلة التحريك حتى تعقد الكريمة تاعكم. من بعد تجيبوها هنايا ضفت لها اضافه صغيرة وهي la pâte arôme تاع l'orange، لانه la pâte arôme تاع l'orange عطاتني هذيك اللون ال orange ولا اللون البرتقالي عفوا، اللي يجي شباب، لانه كانت التشينه تاعي كي تزيدوا لها la maïzena راكو تعرفوا تولي شوية كلاغ. نديرها فوق الطبقة الاولى، و bien sûr خلوها تبرد وزينوها كيما تحبوا، ابدعوا حبيباتي في التزيين. donc هذه هي، نخلوها bien sûr تبرد، تدفى ولا تبرد عفوا، من بعد دخلوها الفريجيدير واستمتعوا لي بالبنه. شوفوا هاد dessert extra économique كيما قلت لكم، و le plus important بزاف بنين. وحنا نتلاقاو في وصفات اخرى، مع السلامة.